بسم الله الرحمن الرحيم. تجربة اليوم Introduction to FM using VCO. طبعا احنا بنعرف ال VCO هو عبارة عن Voltage Control Oscillator، بيقوم على إنتاج ساين ويف بناء على الانبوت دي سي اللي عندنا. فاللي صار بالتجربة عندنا هون احنا بحاجة لإخراج 10 كيلو هرتز من ال VCO. هون لما يكون الانبوت عندنا ما فيش اشي، فاحنا بنطلهم فعلا 10 كيلو هرتز. انتجنا ال 10 كيلو هرتز عن طريق لعبنا بالنوب هذا حتى انتجنا ال 10 هرتز 10 كيلو هرتز الموجوده عندنا هون. طبعا هدفنا ان نتحكم بالاس هاي حسب ما هي مطلوبه. فالاس السنسيتيفيتي هون الموجوده عندنا 1 كيلو هرتز، 1 كيلو هرتز لكل فولت. فبنروح على فاريبل دي سي، نطلع منه الاوتبوت، ناخذ الاوتبوت تبعه ندخله مثلا على السكوب، وبنضلنا نتحكم بالنوب تبع الدي سي حتى نخرج 2 فولت حسب ما هو واضح عندنا هون. فعلا هون تحكمنا فيه تطلع معنا 2 فولت. نرجع الفاريبل دي سي على البفر امبليفاير الموجود عندنا هون، حسب طبعا السيركت الموجود هون عندنا هون الفاريبل دي سي على البفر امبليفاير، ثم على الفي سي او، ثم على الفريكونسي كاونتر. طبعا البفر امبليفاير وظيفته انه يعمل امبليفاي للدي سي او للاي سي اذا بالتجارب القادمه اللي داخلي عليه. فعن طريق النوب هذا نظل نتغير حتى نخرج الفاليو اللي احنا بدنا اياها. فالاوتبوت تبع البفر امبليفاير بندخله مثلا، طبعا حسب ما هو موجود هون بنحطه واحد او سالب واحد. فمثلا نختاره سالب واحد، بنضل نغير النبهة حتى يصير عندنا هون سالب واحد. فعلا هون تقريبا عندنا الناتج سالب واحد. فبنجيب الاوتبوت تبع الامبليفاير البفر امبليفاير، بندخله على البي سي او، نضلنا نتحكم بالجين تبع البي سي او تا يصل عندنا الديفيشن المطلوب اللي هو عندنا السنسيتيفيتي 1 كيلو هرتز لكل فولت. فهون احنا بعيدين عن ال 10 كيلو هرتز اللي كانت عندنا 1 كيلو هرتز، وبالتالي حققنا المطلوب. طبعا ممكن يجي بالامتحان مثلا سنسيتيفيتي 2 كيلو 3 كيلو وهكذا. احنا الخطوات نفسها تماما لحد الوصول الى واحد، بندخل واحد، لكن هون الجين نلعب فيها بالشكل التالي حتى نصل للديفيشن المطلوب. مثلا اذا بدنا ثلاثة نضل نلعب حتى نصل لثلاث، تقريبا هاي ثلاث. فاللي بصير هون عندنا التحكم بالجين تبع الفي سي او هو اللي بيغير السنسيتيفيتي حسب ما هو مطلوب. اللي بدنا نعمله هون جنريشن لاف ام سيجنال with beta equal 2.45. فبنعوض بعلاقة 2.45. الاس عندنا 1000 والاف ام هو طلب انها تكون 500. بنعوضها في الكي في الاي ام الامبليتيود للمسج يساوي 1.225. فبنروح نجيب اوديو اوسيليتر عشان نطلع الاي ام. بناخذ سلك من هون بنفوته على كاونتر فريكونسي كاونتر، وبنضلنا نعدل بالدلتا اف تا تصير عندنا الفريكونسي تقريبا 500. لما تصير الفريكونسي 500 بضل اني اعدل الاي ام الامبليتيود. فمباشره بدخل الاوديو اوسيليتر اوتبوت على بفر امبليفاير اللي راح يعدل لي الامبليتيود، وبطلع من البفر بدخل على السكوب، وبظني طبعا اعدل النوب تبعت البفر حتى تصير عندي هنا الاوتبوت 1.225 مثل ما هي موجودة عندي. بجيب بعدين الاوتبوت تبع البفر بدخله على الفي سي او، وبعدين بطلع من الفي سي او مباشرة بدخل وين على السكوب. طبعا من السكوب بلاحظ هون انه الاف ام سيجنال عندي اللي هي موجودة هيك، الفريكونسي بتتغير والامبليتيود ثابت، فريكونسي موديليشن. طبعا لما نحط تغير اشوف السبيكترم وبعدل طبعا هون لان احنا بنشتغل على 10 كيلو هرتز بنخليها تقريبا 20 كيلو هرتز عشان تيجي سنتر بالسنتر عندنا هون. بنلاحظ انه الكارير تقريبا هو قليل كثير سالب 25 دي بي، بينما الكومبوننت الثانيات تقريبا سالب 5 دي بي، وهي قيم كبيرة بالنسبة لسالب 25. الآن اللي بدنا نعمله أن تكون البيتا عندنا 1.45. فعوضنا 1.45 يساوي 1000 على 500 في اي ام، طلعت معنا الاي ام 0.725 فولت. فاللي بنعمله طلعنا من الاوديو اوسيليتر على 500 هرتز نص كيلو. طبعا دخلنا مباشرة كمان من الاوديو اوسيليتر على البفر امبليفاير، طلعنا من البفر امبليفاير
ندخل على السكوب. فمن السكوب هون من عندنا بنحاول نكون الامبليتيود تبعنا 0.725. فبنضلنا نعدل عندنا هون بالنوب تبع الامبليفاير تيصير عندنا 0.725 تقريبا مثل ما احنا شايفين هون عندنا 0.725. ثم اللي بصير نرجع السلك هذا هون ندخله على الفي سي او، بنطلع من الفي سي او، ندخل على السكوب ونشوف شو بيطلع معنا الاوتبوت. طبعا نتغير السكيل، هاي السكيل تغير adjusted by itself. الامبليتيود ثابت وعندنا في تغير بالفريكونسي، فاذا الفريكونسي موديوليشن هون عندنا. طبعا بنغير، بنشوف السبكترم هون. السبكترم مثل ما احنا شايفين بنعدل هون، تعدلت تماما، حققنا المطلوب. لازم تكون هاي الاوتبوت تبعها الكارير مساوي بالطول للكومبوننتس اللي بجانبها حسب الباسف فانكشنز. بخصوص عملية الديموديوليشن للاف ام، طبعا من السيركت اللي قبل هاي السيركت بنجيب الاوتبوت بندخله على هاي السيركت اللي عندنا اوتوليتي وتوين بلس جنريتور وهيدفون امبليفاير. طبعا هون الاوتبوت تبع المسج السابقة دخلناها مباشرة على الاوتوليتي. الاوتوليتي هون بيشتغل ككمباراتور، فبدنا نعمل كومباراتور او كومبارجن مع مين؟ مع الجراوند. اذا اكبر من الجراوند بدخلها، اذا اقل من الجراوند بعملها زيرو. عندنا هون التوين بلس جنريتور ندخل عليه، نطلع منه، ندخل مباشرة على الهيدفون امبليفاير. من هون بيشتغل لو باس فلتر، بس اللو باس فلتر بيشتغل عندي كانتجريتور هون. فبنطلع من اللو باس فلتر، بندخل على السكوب، ونرجع من السكوب هون على الفريكونسي كاونتر عشان نستعيد المسج الانبوت. فالمسج احنا بنعرف انها 500 هرتز كانت عندنا، تقريبا احنا استعدناها ب 500 هرتز، وكانت هذا شكل الاوتبوت اللي عندنا. طبعا هو قريب كثير لازم يكون من الساين ويف، لكن هاي الطريقه بالديموديوليشن مش طريقه يعني فعاله لاستعاده السيجنال. من ضمن طبعا هون شو بنعمل؟ بنعدل بالنوب الموجود عندنا هون بالتوين بلس جنريتور، وراح تتغير عندنا بناء على التغيير المسج ذات ريكفرد بتغير عندنا بهذا الشكل. تنحصل طبعا على افضل مسج، اقرب مسج للساين ويف، وتكون طبعا قريبه من الفريكونسي الانبوت. فتقريبا احنا قلنا هاي هي وصورناها، وهيك عملنا ديموديليشن. يعطيكم العافيه.